السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بالنسبة للقب غلبة والغلبة، بين التعريف وبدون أل التعريف. طبعا لقب غلبة بدون أل التعريف، بدون الألف واللام، هذا لقبيلة شمر. أيضا لقب الغلبة بالألف واللام بأل التعريف، هذا لقب لقبيلة سبيع. بالنسبة لقبيلة شمر، لقب غلبة هذا لقب قديم من مئات السنين، ويوجد أدلة وأشعار قديمة. سوف نكتفي بذكر 15 قصيدة لبعض الشعراء القدماء، وأيضا 4 مصادر تاريخية من كتب الألقاب لهذا اللقب. طبعا الأدلة كثيرة التي تثبت أن لقب غلبة هو لقبيلة شمر. سوف نختصر 15 قصيدة، نذكر بعض أبياتها وليست كاملة، من القرن العاشر الهجري وحتى سقوط إمارة الرشيد عام 1340 هجري. كذلك 4 مصادر تاريخية تتكلم عن الألقاب والعزاوي. الدليل الأول بالقرن العاشر الهجري قصيدة موضي الكثيري، وهي زوجة الشيخ وديد بن عروج شيخ بني لام، وصاحبة البيت المشهور الزول زولة والحلايا حلاياه، والفعل ما هو فعل وافي الخصايل. تقول: لو حبيبي طير شلوة عشاه، قطاعة المهجة سنعيس حايل. لو حبيبي طاح يوم الملاقاه، بنحور غلبة فوق قبلة صايل. الدليل الثاني يقول شايح الأمسح ابن رمال قبل أكثر من 300 سنة: أبكي على شمر ولحد يلومني، كرام أنفوس مولعين الحرايب، وأبكي على غلبة أهل المجد والثنى، أهل الكرام أهل المكارم مخلصين النشايب. القصيدة الثالثة قصيدة الشيخة عبطة بنت بني الجربة، ترثي والدها الشيخ بني الجربة المقتول عام 1231 هجري. من ضمن أبيات لها تقول: يا ما عطى من كل قبة سلالة، سباقة الغارة من الخيل مشوال، ويا ما شربته من حلاوي دلالة، وقت القسا يرخص لكم غالي المال، ويا ما نحب السيف من صعب قالة، ويا ما لطم من دونكم كل من عال، الأشمل اللي ماضيات فعالة، زي زوم غلبة معدل الشيل لا مال. أما المصدر الرابع وهي قصيدة للشاعر رشيد بن طوعان، وهذا قبل حكم الرشيد بأواخر عصر آل علي، وحيث حصلت معارك بين قبيلة شمر والعواجية من قبيلة عنزة. يقول من ضمن أبيات له: أولاد وايل كنهم جاري السيل، قدامهم غلبة يهدون الأصعاب، والكل منهم فارس يدب الخيل، متكاظمين مثل أبا زيد وذياب. أما الدليل الخامس فهو قصيدة بصري الوضيحي قبل أكثر من 200 سنة في مدح الشيخ صفوق الجربة من شيوخ قبيلة شمر. يقول: زيزوم غلبة زوغ العقل روم، مروي عطشات السيوف الضوامي. أما القصيدة السادسة قصيدة الشاعر فدغم بن سرداح في الشيخ صفوق الجربة أيضا. يقول: يا راكب حمرة تبوج الدوية، حمرة وتهاوز موميات الفتايل، عنيتها لصفوق ما بالعطية، ولا أنتم عطاياكم مهارا سلايل، الشيخ ولد الشيخ للشمرية، يا ريف غلبة بالسنين المحايل. أما الدليل السابع فهو قصيدة الشاعر مخلف بن هديرس الأسلمي الشمري بالأمير عبد الله بن رشيد في بداية حكم الرشيد بعد غزوة الأمير عبد الله بن رشيد على قبيلة حرب. يقول: الضيغمي من حايل عض الأنجاد، دز السبور وقام يجمع نواحيه، حتى قال: أبو طلال الضيغمي فرز الأولاد، زيزوم غلبة بلقى ينطح التيه، فجرية لا جسنا الصبح تنقاد، والمال لعيال الطناية غدوا فيه. أما المصدر الثامن فهو قصيدة للشاعر عواد الأبير في الأمير متعب بن رشيد، وقيل أنها بمحمد بن رشيد. يقول عواد الأبير: تتليك غلبة عزوة الشمرية،
يمير ترهم زوبعا والسناعيس، واهل الحيسه كان هيبه الحميه، واولاد علي محضبين المتاريس. اما المصدر التاسع فهي في معركه مرضمه بين قبيله عنزه بقياده الشيخ ساجر الرفدي، وقبيله شمر بقياده الشيخين الشيخ صحن بن علي والشيخ نعيس بن طواله. وكانت الغلبة لقبيلة شمر على عنزة. يقول الشاعر سليمان اليمني شاعر ساجر الرفدي: حطاب هام يم طلعت جذبنا، طير الحباري لبرق الريش عفار، شفنا وغرنا فوقهن وانتسفنا، وشالنا باللامي على الوجه عبار، همنا الدويش بديرته وانقلبنا، جيانهم ما تروي الخيل وعسار، صبح أربع الجو خضرة وردنا، تشاوروا بالليل صلبين الأشوار، والصبح من فوق الركايب ركبنا، مرن بنا رجم الهيازع وسنار، بن علي قلط لنا البيت يبنى، بيوم عبوس فيه عجد خنثار، لابن علي وابن طوالة هذبنا، غلبة مدلهت العشاير بالأقفار، مشينا عليهم مشية ما هذبنا، وصاحوا علينا صيحة تجلي الأمرار. الدليل البيت اللي يقول: لابن علي وابن طوالة هذبنا، غلبة مدلهت العشاير بالأقفار. الدليل العاشر وهو قصيدة الأمير حمود العبيد الرشيد بعد انتصار أبو الرشيد في معركة النجيرة على قبيلة عنزة. يقول الأمير حمود العبيد الرشيد: ربعي أهل الردات كانت دخنثار، غلبة مكسرة الدول والطوابير، كم واحد يرغي وهو كان هالدار، عقب السطار نحجه بالبواصير. الدليل الحادي عشر وهو شاعر من قبيلة سبيع، وهو الشيخ والفارس عجران بن شرفي السبيعي، شيخ فخذ آل علي من قبيلة سبيع، في مدح الأمير محمد بن عبد الله الرشيد، وله قصائد كثيرة في مدح الأمير محمد بن رشيد. مطلع هذه القصيدة يقول: يالله يا المطلوب، يالله يالله، يا مفني الدنيا ولا هو بفاني، حتى قال: وحظ من مثلي تعنى الملفاه، محمد ولد عبد الله الصيرماني، ذعار الملوك ويفرح اللي ترجاه، نفاد مال بضاعة المربحاني، حتى يقول ويوصف مغازيه: وردة وهل الغلبة الطناية على ماه، على الحرايب صابرين المتاني، جزا بن هندي يوم يركز حماياه، جاه أخو نوره بالغلامين عاني. الدليل أو الشاهد يقول: وردة وهل الغلبة الطناية على ماه، على الحرايب صابرين المتاني. الدليل الثاني عشر للشاعر محمد العوني في معركة جراب 1333 هجري 1915 ميلادي، ويمدح بها الأمير سعود بن رشيد. يقول: والله لولا ساعة من دهرها أشوف به زيزوم غلبة وماري، لحب شوف العين يذهب نظرها، وجوز من كثر الغثة والطواري. الدليل الثالث عشر أيضا للشاعر محمد العوني بمعركة ياطب، ويستنهض بها قبيلة شمر، ومن ضمنها البيت يقول: غلبة ترى دياركم لبسة النيل، تنخر رجال مكرمين الأصايل. الدليل الرابع عشر أيضا لمحمد العوني بمعركة الجوف 1337 هجري، يقول: ساعة لمح بالعين غلبة وشافهم، بدل بنيات الثبات فرار. ويقول بعد أيضا العوني من قصيدة له بحصار حائل: يا ليت عين للسناعيس وايزت، تنظر ذرى السمرة عليه اكتام. يقول: غلبة بني عمي وركني وعدتي، غلبة إلى شاطئ الحريب وزام، غلبة ترى كل شيء ينباع وينشرى، إلا العز بيعه بالسحوت حرام، غلبة بكيت وصاحت الدار عقبكم، نخيتكم وانتم بعاد مرام. الدليل الأخير والدليل الخامس عشر قصيدة الشيخ غضبان بن رمال بعد سقوط إمارة الرشيد 1340 هجري، له قصيدة طويلة من ضمنها يقول: الله من عين تهل سواكيب، الله من عين انتهل سواكيب، لا قلت راحت عبرة جت بداله. ويقول: قصر الضياغم شيب القلب تشييب، وفر عقلي يوم قشعة طواله، يا حيف قصر أهل الثنا والمواجيب،
شيخان غلبة وافيات فعالة، وهذا هو الدليل. يقول شيخان غلبة وافيات فعالة. أيضا يوجد 4 كتب من كتب الألقاب تذكر أن لقب غلبة هو لقب لقبيلة شمر. في كتاب الحاوي لأشهر الألقاب والعزاوي المؤلف عبد الله بن زايد الطويان، يذكر هذا اللقب وأنه لقب لقبيلة شمر. كذلك كتاب ألقاب من الجبلين للمؤلف لافي بن شباب الشريطي، يقول أن غلب لقب لقبيلة شمر ولقب بذلك لغلبتهم، وذكر قصيدة عواد الأبير تتليك غلبة عزوة الشمرية: يمير ترهم زوبع والسنعيس، وهل الحيس كان هيب الحمية، وأولاد علي محضبين المتاريس. كذلك كتاب الألقاب، كتاب الجامع المختصر للألقاب والعزاوي عند البدو والحضر تأليف إبراهيم الخالدي، ذكر أن هذا اللقب لقبيلتين، قبيلة شمر وقبيلة سبيع. والكتاب الرابع أو الدليل الرابع من المصادر التاريخية كتاب الألقاب للمؤلف أحمد بن فهد العريفي، أيضا يقول أن لقب قبيلة شمر، لقب غلبة لقب لقبيلة شمر لكثرة غلبتهم. هذه الأدلة 19 دليل، 15 قصيدة، و4 كتب تاريخية من كتب الألقاب والعزاوي ذكرتها لكم، وهي أدلة تثبت أن غلبة لقب لقبيلة شمر. أما الغلبة التعريف الألف واللام، الغلبة فهو لقب لقبيلة سبيع، ويجب التفريق بين هذه الألقاب. أخوكم نايف الصنيدة. حايل ولو حبيبي وافيات سجايا عليه غضات الصبايا غلايل، ولو حبيبي دوم للعفن متقا يا ما كلنا مدمجات الفتايل، ولو حبيبي بين ذولا وذولا خلي بوجه معدلين الدبايل، ولو حبيبي طاح يوم الملاقا بين حور غلبة فوق قبة الأصايل، ولو حبيبي طير شلوة عشا قطعت المجاس أنا عيس حايل. اللي مات وقهر ومن شمر بيار جيب الرشيد يشيل طليفيح بيرق بالرشيد، قطعت يده بالغزو وعجز عن شيل البير، وصار عقبه ولده فريح يشيل طليفيح، ويوم من الايام مر الولد ابوه يبي ودعه رايحين للغزو، فقال ابوه خلني يا العيرات يا حول خليت، خلني يا العيرات والمترفاتي يا ما على كورة رقيبة تعلويت قدام غلبة كل أبوها إح إح مات قبل ما يكمل القصيدة، ويقولون إنه يبي يقول حظاتي قدام غلبة كل أبوها محظاتي.